خوتي البوغوسين، الا قدرتو تعرفوا التسلل اللي عند هاد البنت في الجسد ديالها نسميكم ابطال، ماشي غير ابطال، ابطال خارقين. يا اللي جابها نعرفو عنده واحد الدماغ قوي جدا جدا. جيت عنده قالت لي هذا راه ماشي ديال 10 دراهم، هذا راه نعطيك فيه غير 5 دراهم. كيفاش الطريقة باش قالتها لك؟ قالتها بواحد الطريقة كاستفزاز، استفزتني وضحكت عليا. وصافي الا ما جبتوهاش انا غادي نقول لكم، يا اللي جابها راه بطل واللي ما جابهاش راه ماشي بطل. التسلل السيدي هو راه عندها 6 الصبعان وتا واحد ما لاحظها تقريبا، 6 ديال الصبعان تبارك الله يا وليدي. والله واش مشيت قجك ما عندك منها فكاك. شريت لصاحبي cadeau، بغيت نوريه لكم. ما كتشوف فيا احسن cadeau غتشوفوا. غادي نعاود لك الطهارة ود الحرام، انا ما جبتش ال cadeau. يا الشي بعدا الكادوات الملاح هادو هما الكادوات اللي عزازين عليا انا يتقدموا الرجال من عند البنات. يا وليدي الا طحتي في شي مرة بحال هادي وقلتي لا جيبي لي شي cadeau، يا ولدي يا ولدي كفرتيها. سحور مهمتي، كاينين سحاره تيسحروا الناس، باقي تيسحروا. ايوا بنتي اش نقول لك، انا ما شفتش ولكن الله اعلم. قلتي لي بنتي. ايوا. انا ولدي. اسمح لي والله ما رديت لك. ايوا خويا انت داير الشفنجه في راسك، راه غلطات فيك امي الحاجة، ما عندنا ما نديرو لك. انا براسي صحابني بنت، يالا حيت تينا البارح طرا ليا واحد ال plan، تلاقيت واحد الدري في واحد البلاصة كنت باغي نشري واحد اللعيبة، وتا درنا وشرينا ديك اللعيبة عرفتو بنت. يالا كي جاتكم هادي صدق بنت، وعباد الله راه ما بقيت نفهم والو هنايا بعدا في هاد الحياة. بحال المسمنه ديال المغرب، ها هذه ديال حسيمه، شوف المسمنه قداش تبارك الله، فطور ديال الدار هذا، ها المسمنه حامية، هيا قطع الله يسخر. هذيك اخويا راه ماشي مسمنه ديال الدار، هذيك راه مسمنه ديال الحومه، هذيك راه حومه توكلها اخويا. مالك اخويا مالك حنش انت يا اخويا غضرب ديك الملويه كاملة، مالك اخويا بغيتي تحارب انت والفيسي هاد الليلة؟ ويلي ويلي يا خويا يا ربي السلامة. حبيبه اش بغا يكون الحبيبة اختي، عرفت ولا شوف وانا فلوس تيمشيو كاع بالضحك. هذا درك تقول تشري واش هذا garçon ولا كان garçon اختي راه بعت هذا، انا بعدا ما عرفت منين نجبدو، عرفت منين نشدو. غادي الا كان garçon غتستري من هنايا ومن هنا فضوحه. يا سلام راه garçon، والله لا garçon، انا راه garçon محق تتشي شي حوايج ما فيهوش ما يدير. والله الا الناس الكبار هما اللي تيعرفوا في الحياة، والله الا بالله. ها انت شوف ما قنعات انا هذاك راه slip حاشاكم، ما تقنعات لاش كاع الشيء. الناس زمان كانوا تيلبسوا تبارك الله الشورطات، عيالات تيلبسوا الشورطات، ما كاينش انت تلبسي ليا هذاك تتغطي القدام وتخلي اللور عريان، ما يمكنش. ضروري راه مبينة كلشي فهمتيني، 1000 واحد يرمي عينيه وكاع، ماشي 1000، 2000، 3000، 4000، انت وزهرك شحال ما ديال الطريق ضربتي شحال ما بنادم غيبدا يشوف فيك، غير باش تكوني عارفه اختي. الله يهديك الله يهديك. شنو هي ديك الريحة؟ ناظر. ناظر الحمار الاخر. تخصص واحد العاود فيديو الحمار، سد الباب سد الباب، الله يشبك البلا، سد الباب خايبات ما تفضلش دير الفيديو بلا غلط، ولا غنهودو نقودو كاع، راه بغينا نلوحو في السطور يا الحمار. وين زامل هذا؟ خونا نديرو الكريك نشوف اسامة، خلينا نطفيو قبل ما يخرج. حاجة باينة هادي راه باين العربون من دابا، والله الا طالعين شي ولاد يا خويا بدا يقول لك اسمع با نهضر معاك، يا والله يا با وما تشد معانا الطريق، حيت غتشوف شي طريق خرا. يا ولكن سيكم عزتين وعمكم عزتين، الا مشى ولد شي ولد والله يا مو تنعلقو في الحلقة ونوريه التربية كي دايرة، والله يا مو تيطلع تيحترم. سير اخي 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 الله. صحابنا غادي يقلب شي ساط وسير سير الحاج الخاري سير. شحال في عمرك مزيان؟ شحال في عمرك؟ شنو ما حشمتيش زعما قد بنتك؟ بنادم كي داير ميكروب. شنو ماشي. ماشي صافي. انا راه قد بنت، راه ما خصوش يدير بحال هكا. الاحترام راه مصوره، ها هو الفيديو. هذاك اختي العزيزة راه خاصو الطرش. انا والله كو كنت حداك في داك الطاكسي تنأدبو بالله، حشومه الصراحه. انت هي قد بنتي وتبسل عليك هكا، لا ما درناش هكا وما دايرينش هكا. هذا خاصو العصا. والله كو كنت انا هذاك مول الطاكسي اللي سايق ايتا غيكفرها معايا بالله، حيت حشومه. كومشي بعدا غير شي حاجة قدو، هانيه حاجة جات مع انت تتبسل على بنت قدي، انا ما حشمتي ما استحيتي. من الوالدين شحال فيه تاع الهضرة دايما. كنا كنخدموا في البني. وتا تكون الشوارع ديال بولونيا كاملين خدمت فيهم، ما خليتش بلاصة ما خدمتش فيها. عاد جاب لي الله هاد الوليه تلاقيت معاها في الموقف. هز الخبز الموقف، انا تنمشي للموقفات. جمع راسك من الهضرة. ما عرفتش. الموقف راه هو اللي كيجلسوا فيه دوك اللي كيمشيو يطلبوا الخدمة.